تيدوك لان ودال إثري نيت سماعل إدينو الفان ديك سكواس 2014 سكبولاش ثمنو الفذ إوكن أذفلالي دقيقني أم يسم ثدم سلبغي تزمر تسعانيا قانيس إيلان ديس المدن ودال ستبغست دمن تاعكمت إدياسن غفوية نسن سنو الفان دا أغربازن ودال ديك تغيوان إيسعان التصن يحريشن يطفرن غير الدبغ نغر ودال سومثا داين أرنسل إماس مجبور العربي أسلوين ذوك للسايسا إثري نيت سماعل زولف اللاوين السلام عليكم. مجبور العربي بريزيدون اسوسياسيون سبورتيف اماتور إثري سماعل créé en 2014 واحد لي جون كا لا بليبار دي زونسينيون دو سبور با ماشي دو سبور مي اونسينيون بارمي كارسون الديبي نكري لا سيكسيون فولي نخدم دوبوي 2014 مي 2018 نوط لي كاتيجوري مينيم لو شو سي هين اكزيجي لنا لا كلاسال لاصال افون تو نخدم ليسيم حسين حمد اسماعيل من بعد سيهين ميسونجي الديريكتور ديالنا شاك فوا نخدم لي دوموند كاع عندي في لا ريبونس سي بور سا نحبس تسمى نتحن نكمل الزات من بعد سيهين نلارجي لا سيكسيون تسمى دار دي سيكسيونات السبور الفوت الواحد الاتليتيزم الواحد نكمل الفولي على كل حال ثورة تسمى مدير الاستاذ المهم عطيهم صحة ويتهدن عندي خمس الاستاذات ما شاء الله يصلح لنا بيان ننزل نخدم الاستاذ تسمى نكري الحوايجي او ميم طون كونيت شو اكطوالمون ليكول باسكو ليكول سواء السبور ناق الفوت ناق الفولي ناق الاتليتيزم او ميم طون لونكادرمون كنزرم لا بليبار سي دي زونسينيون لو بي اس دي سبيسياليزي تسمى لا سبيسياليتي نسند السبور اما فنقال عبد الحق زموري عبد الحليم مقرني سفيان بوقلة عبد الغني ديت جاهد كنجرب نسمى لا بريبار زاثون تسمى شغل الرش يعجبس الحال على كل حال وان شاء الله سي زاث نساو لي مويا نسقام رسين تسمى دو زاث ماشي نقيم لك كل برك سورتو كيف تسمى السبور سورتو في الفولي لا بليبار وقت يخدم تقارنك مع زيد نقول من يكونوا يساووا لي مويا ان شاء الله تسمى شنو نتمنى هذاك السمع الاخرين زعما ساعين الصال باش شاك فوا تسمى قال لي سي باريزون ندخل الديريكتور يا دي جاوبنا دي جواب ولا انا سميت ثورة شنو بدينا تسمى غادي نخمسوا لهم لي مويا ساعه وان شاء الله سي زاث تاع تسمى لي مويا غادي نخدم غادي نسقامر غادي نروح بعيد دي تيكلي نسلوغمو نوفا خيرلن لبغي زمار إديالان أما سيثما نيسلاغموين نياسيثما نينا الدلن يلاس لاغماي يولسل ثرميث يسعى لاغن إسوان إد نجرون غروان دبغان أد السيوطن إنا الدلن ندغيوان نتسمع زوف لوان عديت دا غورنا العسلامة نون رفاي السوان فنقال عبد الحق أونترينور فوليبول قال كلوب نسايسا إثري أيت سماعل دونك أكون عند هذا السال واحد ورش اللي مزيان مشي نزرم به هذاك نسعى واحد 4 سيكسيون الفوليبول في غارسون نسعى الفوتبول ايكول واحد بوسان نسعى فوليبول إثكشيشين نسعى لانيماسيون سبورتيف يورش مزيان المرأة ابارتير دو 4 ans على مد 8 ans دونك نكون بازي خير الله في لا كاتيجوريا نتاع مزيان من 4 ans لما 8 ans باش اسنا خدمين ان ديفلوبمون كوربوريل الواحد تكنيك الواحد مورال نبازي خير الله في لا فيفاسيتي في لا موتريسيتي باش هادو نسكري ان شاء الله ديسي 3 ans 4 ans اني تاغوجدن لا ديسيبلين بغان الاخر تختارن. السلام عليكم عسلامة نوضا غورنا الكلوب سي 3 اسماعيل سيكسيون فوتبول كتفان كاينه بقلده جاهد اونترينور ليكول فوتبول دونك سي ان بليزير كنسعى الستاد غادي نشتغل ان شاء الله يورش هذه مزيان اللي جيتو ولاش اللي خمان ولاش ثورة الحمد لله كان كاين لا الستاد ان شاء الله غادي نحافظ في الناس على كل حال دونك نسعى الراش ان شاء الله لي فيتور جوور ان شاء الله
نسمع ان شاء الله. فوالا تعملت لي ديبلومي ايديكاسيون فيزيك سبورتيف ماستر 2. خدمها الواحد الشيخ عبد الحليم، واحد مقراني سفيان كيف ديبلومي سبور كيف ايديكاسيون فيزيك سبورتيف. ان شاء الله فيني اللي قد المسؤوليه انا نوانشت ان شاء الله. السلام عليكم الزوراء. سيني العسلامة نون اكسلوس نيوز دها غورنا الستاد. D'abord je me présente, Mkina Zmour Abdel Halim, entraîneur au sein du club I3 Eight Mahal, qui suis diplômé de licence EPS 2005 Alger, master 2 préparation physique Gigel, actuellement doctorant deuxième année préparation physique Université de Bouira. Enseignant depuis 2005, enseignant de PS USM Sahil Zmour Amar, plus enseignant contractuel Université de Gigel, Stapsen Gigel. Donc nous connaissons دريالنا. Donc la catégorie la section football ça fait déjà قريب 2 ans que خدمت ديال السن. C'est-à-dire تو خدم غوري ان بروجي دو ريشيرش خدمه اون ايكيب قبل الكورونا. مالوروزمون الكورونا سيد يسحب سنه مي ثورا كنا نريبروني ان شاء الله نخدمين ايكول فوتبول بلس ايكول فولي بلس ايكول اتليتيزم ان شاء الله يعني عن ربي. دونك لونطرينمون د الحاجه واعر الماطي ماشي الحاجه سهلا الحوايج اللي السافوار خير الله الحوايج اللي تهي خير الله نكون الصاد لها جو في لونسي ان ابيل للوالدين الصاد لها نكون دريالنا السعياوين مي الديفلوبمون الصحي لاقي ليك وخام ام كي ليك وخام دايور ماشي نقار لي جين دو في تاع السس لا علي الدريا سيتادير لي جين دو في كتنقار الماكله لا علي لا دوش لا بروبرتي ندم سورتو يستسن سوا يقيم الوخام يسكون فين سي تري امبورطون. دونك نكون اذا هذين السعيوين نكونوا يغرون زعما باش نتفهم كيف اين لاقن باش يديفلوبين. دونك هذا حاجه تاع مزوارت. دونك نكون نخدم نلونسي لي زاكتيفيتي باسكو كان ساعات الزهر يموق الانفراستركتور هاي لا كومين. دونك وهذا الانفراستركتور ذاك مره نطمع ذات نبريزيرفي ينكوني الدريان وديك يدي دان فيرنا. دونك دايور هذا سينيغ صحيتو مره وذاك يمعاونن وذاك يتكان وذاك يدان باش يموقد الانفراستركتور هاي الدارت نكوني ماذا بينا ثوره ينتحذ يمسي فهام باش نبريزيرفي وذاك يدي دان فيرنا. دونك كنكون دنيا لونطرينمون سورتو ديال لا كاتيجوري جون الحاجه يوعرن ماتي زمرا سيني تسهل باسكو ستين بات تسهل يموديلي يفاسوني مي ثانيه سي تري ديليكا باسكو لانت لي فاز لانت لي بيريود دي زمي بروفوتيين ما تجاي تروح انت ام كي قاري ونوما سناو يقراك لونفون لادولت اي في دو سو كال في مي لونفون اي في دو سو كيل في ثورا. دونك سي تري امبورطون اقشيش يعيش ثورا المرحله ياض يحرك لا موتريسيتي سور لا كورديناسيون ما تحيد تعلمت ثورا جميع ذاتي تعلمني راس توعار ام كنا يونو سناو كيف غارناس فايناك يقراك يقراك لادولت يقراك لونفون اينو لي زمير لونفون سي كو لونفون نو لابرون با لا نابرون با ثورا يقراك بوتيتر لادولت il ne reprendra peut-être jamais c'est-à-dire بالك jamais تيسنماطي. دونك نبغي بروفوتي كمان سي لا بيبينيير هذا وراش ان شاء الله ذاني عين ربي العالمين باسكو حاشم عين ربي العالمين نكري لي بارون د سنينيغ التهان الدريانسن c'est-à-dire l'accompagnement c'est-à-dire la rigueur les entraînements parce que c'est un enchaînement. Donc il faut pas يدي سوق شي يخدم une science يقيم 3-4 سوا هيدا نعاون لي بارون سورتو ثاني ايام كيتقرا لي جين دو في وخام الماكله ندم لا عليه لي مويان سيتادير باش يندو الزات باش يدير ديفلوبمون باش ينسيق لون تيرم باش ينسيق ذا برك. هاي كنشوف الدنيا رحم والديكم سمحت انا من نطول في الاول. أولى ذي مولان نينا الدلن كان دثن يوينسان ذو ومك توالين أثلغمون وراش نسان صور يسلم ذنيد نودل ذين أرنسل ذي ثن ديوينا أني ذا السلام فيك يغزفن إذوك ليا نودل إثري ميتس معال آخر في الأول العسلام منون كأصدقاء عبد الحكيم سائق شيشي عبد الجليل دا غروان فاصون اكسيلوس نيوز كان الحاجة اللي عليه خدمة كون يبارك ربي. بون كونتينيتي اكسيلوس نيوز سورتو واحد كلوب سبورتيف فاصون فودي كرزن صحيح. دونك كازول في الاول عسلامة نون ثنمير نون ميتسامي غورنا كاين سوي بارون سي مسيو سافير سايغ سين ورش ذا هذاك
نفرح نكون لي بارون نفرح خير لا ماشي دروس الشغل دونك nos enfants ils étaient déchargés parce que ils ont besoin de ça ام يزرا من كوني ذاك يتسمع ونتاولا مشي قرن يورش باش يلعبن باش نتاولا لي زير دو جو اي تو سا دونك بور لي ديشارجي اقول لكم نزرم نقعدوني ذا هذاك باش يمكن ان شاء الله هذو غال ديسي دوما بوركوا با دي اتليت بوركوا با دونك اسنينين داغتينا ثانمير نوني يويثماثنا اما هاد لي كوليغي لي زونسينيون ديسان خدمن ديدسن نفرح نكونين نفرح حتى 16